بسم الله. السلام عليكم، حياكم الله ومرحبا بكم. كنصايبو واحد الطويجين. دابا راه الزيت كيتقلى، راه كيبان لكم في الصوره، خصو تيسكت عاد غندير اللحم، طاجين باللحم الغنمي. وتبعوا معنا الخطوات، داكشي راه على حقو طريقو. دابا اسمع، خلينا الزيت تسخن. دابا غنقليو اللحيمات، نخليهم يتقلاو مليحه، غير الملح، ما ديروا العطريه ولا ما تحرقش الطاجين. الا تحرق الطاجين ما كاين والو، فهمتيني الخوت؟ شوف الطاجين خصو يطيب هكا مشحر، حيت في الاول الصورة كانت داير فيها فلاش ما عطاتنيش. دابا اللحيمات كيتقلاو، نقليوهم غير مليحة ونقلبوهم نقلبوهم تيتقلاو مزيان ونشرملوهم، عاد ديك الساعات ان شاء الله نكملو عليهم. نديرو الزيت في الاول خضر، كنخلوه حتى كيسكت من بحال هكا، عاد كنبداو عليه نلوحو اللحيمات ونقليوهم على خاطرنا. وتبعوا معنا حتى الاخر. دابا ها اللحيمات هما كيتقلاو، دابا كياخذوا اللون ديالهم، كانوا اللون تبدل فيه، مبقاوش حمرين، ولاو كيميلوا للسويداد. يعني داكشي باش اللحم كيطيب بعدا واحد نص تطيبه ولا ربع تطيبه، عاد ديك الساعات باش يتغير الطاجين يطيب لنا ان شاء الله. دابا غطينا الطاجين وخليناه اللحيمات يسخنوا شوية، ياخذوا شوية ديال من الفوق ومن التحت السخونيه، يدخل فيهم الطاجين، يعني يحسوا براسهم راهم في الطاجين. ديك الساعات نكملوا. من بعد ما اللحيمات ديالنا خداو شي حاجة ديال الطياب ديالهم، غنديروا البصله مشرمله، ها هي البصله وحبصيله، ها هي، خليوها تمشي في الطاجين حتى هي تلذذ اللحيمات، لان البصله راه كتعطي واحد اللذة للحم، كتعطيه اللذة ديالو. البصله راه زوينة البصله، يعني هي كتعطي اللذة للحم بعدا في البداية، عاد من بعد عاوتاني ديك الساعة غنديرو البصله فوق منو عاود. دابا انا درت العطريه من الفوق، غير من الفوق، ما درتهاش في القاع، يعني مع البصله طلق شوية د الماء والربو ديال اللي غنصب الطاجين راه غيولي الربو، وديك البصيله وهادي غادي يطلقوا ديك اللذة ديالهم في اللحم، يعني ديك البزار خرقوم البلدي، يعني حمراء كما تيقولوا، باربيكيو حمراء، شي باربيكيو حمراء حميره. درنا المليحه مع اللحيمات، عاوتاني درنا المليحه، البزار، خرقوم بلدي، هادشي اللي كاين. ومن بعد حنا غاديين عاوتاني بمرحلة بمرحلة حتى الطاجين ديالنا نقادوه، نعطوه واحد المذاق وواحد اللذة باش الطاجين كيطلع طاجين اصلي، ماشي الطاجين غير يعني الطاجين الحاجة اللي بغيتي طيبها ديما عطيها الخاطر ديالها، ولا بغيتي داكشي ناوي طيب الحاجة زوينة راه غطلع لك زوينة. نكملوا، شوفوا معايا الخوت. دابا هادي راه باقية يلاه البداية ديال الطاجين، ندير هاد البصيله واللحيمات، تقدر كاع تزيد هاد البصيله فهمتي، بصيله زبيب وانت معشي، ما دير لا بطاطا لا والو. دابا حنايا الدراري راك تعرف كيبغيو البطاطا، ندير لهم شوية البطاطا. هذا الطاجين كيطلع من البداية ديالو، شي العطريه اللي درناها وديك التبزيره وديك شوية التحميره وخرقوم بلدي كيدخلوا في اللحم، كيدخلوا مع اللحم. بقاو معنا. دابا انا كملنا، زدت عليه دابا مطيشه مشرمله والربيع قزبر ومعدنوس من الفوق، نديرو من الفوق ديالو في الوسط، نخليه باش كيطلق داك الماء ديالو باش ما تحرقش ليا الطاجين، وغنغطي عليه. لما عاوتاني نقادو مسائل اخرى البصله نديروها من الفوق عاود باش كتطلق ديك الماء ديالها، الطاجين ما كيتحرقش لينا. دابا الطاجين ديالنا المطيشه دابا هي طلقات الماء، المهم نص تطيبه، النص ديالها راه طلق الماء والنص راه كيطيب. اذا دابا غنحطو عليه البصله، نديرو ليه طبقات ديال البصله من الفوق ونخليوه عاوتاني يطيب. انا دابا غادي نحط البصله ان شاء الله. دابا انا حطيت البصله من الفوق، نخليها دابا تعرق مزيان البصيله. الا بغيتي دير ليها شي شرشيشه د المليحه باش تدخل فيها، بلاش ما دير الملح من بعد، من حتى الاخر. انا درت الملح لتحت من بعد فوق البطاطا باش كتدخل فيها. دابا المهم دابا انا درت البصله، نغطيه باش البصله تعرق وتطلق شوية د الماء، ونقص عليه البوطه باش ما يتحرقش. شوفوا دابا الطاجين كيفاش طالع من الاول ديالو معسل، شوف شايف، شوف شايف، يعني الطاجين طالع. دابا غادي نزيدو واحد شوية د الماء، غادي ندير له هاد شوية د الماء، ها هو ندير له نقاش، شوف كاس صغير هذا، غندير واحد نصيص ديالو مع الجناب باش الطاجين. ما يتحرقش لينا، لان الطاجين على البوطه ماشي هو الطاجين اللي على الطاجين اللي كطيبو على المجمر والفاخر، ماشي هو على البوطه. البوطه كتعرف سريعه. وسمحوا لنا دابا راه ما عنديش ال ring light انا باش غادي نبقى نصور هكا، فهمتي؟ الكوزينة عندي صغيرة معذرة، سمحوا لنا. بسم الله نكملوا. دابا هذاك الماء اللي درت ها هو شوية بدا كيروي، يعني الطاجين بدا كيجمع راسو. دابا مع بطاطا ملي غيتسد الطاجين غيطلق الماء ديالو غيطيب به، يعني الربو ديالو غيطيب به. كتزيدو نص كاس ديال الماء الا بغيتي، ملي كيكون على البوطه، البوطه مجهده. انا دابا غادي ان شاء الله غادي صافي غادي نختم، غندير بطاطا باش الطاجين ديالنا يطيب ان شاء الله. انا درت البطاطا، انا رميت البطاطا. الا بغيتي تزود دير شوية القزبر من الفوق، معدنوس، باش البطاطا ما تبقاش تبان بيضاء هكا، يعني الانسان يديكوري الماكلة الطاجين شوية الابزار من الفوق. دابا غنديرو المليحه من الفوق، غنديرو مطيشه وغنديرو الليمون. عندي الليمون يعني حايل لانه مصير. الطاجين ديالنا غادي يطيب على حقو وطريقو. دابا انا درت مطيشه من الفوق، هكا درتها في التحت. دابا انا درت شوية مطيشه من الفوق ودرت الليمون مصير، ها هو عندي الليمون حايل. ديك الساعات من بعد ان شاء الله نوريكم كيفاش ترقدوا الليمون، كيبقى على بلا ما بلا والو، غير الملح ليمون. من الاحسن يكون بلدي، ما نحرقوش المراحل باش كيبقى كتخليه على عام كيف اللي حايل الليمون، يعني حايل ما تمشيش تشريه من الزنقة ديك الصودا ولا، يعني الليمون مرقداه بيدك اولا مرقدو بيدك. اي واحد اليوم بحال الراجل بحال المراة كلشي خدام. دابا هادي النهاية ديال صافي ديال الطياب ديال نصيب الطياب باقي. هذا شينا شوية ديال القزبر المعدنوس من الفوق، درنا له مليحة من فوق البطاطا باش البطاطا هي كتولي يدخل فيها الملح. يدير البزار يديرو اللي عنده، كيبغي يدير السودانية يديرها الحار. انا ما كيبغوش ياكلوها ليا الدراري، فهمتي؟ عندنا حنا الهريسه، كان اللي بغى شي حاجة الدراري ما كياكلوش الحار، كيبغي الحار كيديرو. هادشي اللي كاين. دابا بقاو معنا حتى للنهاية وتشوفوا الطاجين كيفاش طلع، وديك الساعة تعطيونا الاشتراك ديالكم التعليق ديالكم، ومرحبا بكم. اللي دخل عندنا القناة يشجعنا. انا دابا ماشي كوزينه عندي صغيرة، انا بغيت ندير ring light باش نوريكم الاول ما كيفاش كاين هادي. اسمحوا لي مرة اخرى ان شاء الله الا طلبتوها في التعليق نوريكم كيفاش. يعني دابا راه وريتكم، ولكن الطاجين راه ساهل، يعني البداية ديالو هي اللي صعيبة، راه وريتها لكم في الاول. اسمحوا لي كنت ديك الساعات ما كنتش داير الفلاش، كنت التصوير في الاول كان داخل بلا فلاش، من بعد عاد درت الفلاش. وحتى الاخر ان شاء الله بقاو معنا. ما تنساوش الخوت، حيت قبيلة درت غير نص كاس د الماء، دابا زدت نص كاس اخر تقريبا كاس ونص باش الطاجين ما يتحرقش ليا، لان البوطه راه واخا تعيا ما تحضي معاها الطاجين كيطيب فوق المجمر بالرمو ديالو كيطيب. فهمت هادشي اللي كاين. دابا حنا كتعرف خصو طيب يدارك دغيا باش ياكل باش كدا، هادشي اللي كاين. حنا حيت ما كان ماشي كنطيبوه مثلا في الصباح ونوجدوه للغدا، واخا دابا هادشي اللي كاين. مرحبا، بقاو معنا حتى الاخر. شوفوا الخوت هاد الطاجين كيفاش طلع، شوف معسل، شوف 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 الطياب كيفاش عامل الخوت. ها الطياب، شوف شوف شوف. دابا هذا راه كاس ونص ديال الماء صغير، نص في الاول باش ما تحرقش داك اللحم مسائل، وكاس في الاخر زدتو على حسب، راك كتعرف البوطه ماشي هي المجمر. شوف الطاجين كيفاش دابا هذا راه طاب صافي. واللي محمد سمح لينا واللي تشهى يسمح لينا، مرحبا بكم. اللي بغى مرحبا، اللي بغى ياكل مرحبا، اسمحوا لينا، حياكم الله وبياكم. دابا هذا هو الطاجين ديالنا، هو دابا غنطفيو عليه صافي، راه استسلم راه طاب. يلا شكرا، مع السلامة، حياكم الله. ايوا هذا ما كان، غنغطيو الطاجين ديالنا. ها هو الطاجين النهاية ديالو، هادشي اللي كاين. دابا غنطفيو عليه صافي، مع السلامة، تصبحوا على خير.